اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم زيني فيه بالستر والعفاف، واسترني فيه بلباس القنوع والكفاف، واحملني فيه على العدل والإنصاف، وآمني فيه من كل ما خاف، بعصمتك يا عصمة الخائفين، برحمتك يا أرحم الراحمين. الله نور السماوات والأرض، अल्लाह आसमानों और ज़मीन का नूर है।